في شاب سيارة عراقية، كنت أنا ماشي على أوتوستراد، أوتوستراد شارع يعني بالليل كان، فلقيت سيارة صافة بنص الشارع نمرتها عراقية. قمت لحقته بالسيارة، صرت أعطيه عالي واطي عالي واطي، قلت له صف صف يعني اطبق، قلت له صف صف، فهو مسكين خاف أو شيء، ما مبين السيارة مضللة وكذا، قلت له اطبق وليل الدنيا. قام وقف صف، قام نزلت قلت له بدي اتصور معك، انا بدي اتصور معك. قال لي هو ما عرفان، ما فهمان شو اللي صاير، يعني انه هو بس واقف، قلت له بدي اتصور معك، مو الناس عم تصور معي، قلت له انا بدي اتصور معك. قام قال لي طلع هيك، قلت له عرفتني؟ قام طلع هيك، هلا فهم، قال لي يا ابو العز ابو العز كيف صحتك؟ ارتاح، عرفت كيف؟ فصورته اليوم. الله يحفظه ان شاء الله. دقيقة ها ثواني بس ورجيهم للشباب ان شاء الله. ها هذا فيديو، يلا هذا فيديو منيح. عرفني على حضرتك. انا حسن من العراق. اهلا وسهلا يا حسن، الله يسلمك. نحن هلا بسوريا، نحن بالشام، وانت كنت واقف يا حسون. انا شلون هلا تعرفت عليك؟ انت كنت واقف حسن عم يمرق، واقف بنص الشارع عم يمرق ختيار ومعه ابنه، ما كان حدا عم يوقف لهم، هو وقف لهم بنص الشارع، مشيت انا وقفت بجنبه، فشفت هذا الموقف ولحقته مشان نتصور سوا. الله يخليك حبيبي، شرف فيك حبيبي، الله يسلمك الله يسلمك، السلام عليكم. الله يخليك يا استاذ وائل، والله والله معدل. فانا والله بدي حيي كل الشعب العراقي، كل الشعب العراقي الراقي المؤدب. اهلا وسهلا بكل العراقيين ببلدكم سوريا. يا عمو والله احنا كنا ان شاء الله عرب، كنا بلد واحد، والعراقيين وين ما يروحون هم عظماء، ربي يحفظهم ان شاء الله. اي والله اي والله حبايب.